السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ها احنا في شعبان وها رمضان قريب ان شاء الله تعالى. الله يبلغنا وياكم شهر رمضان ويتقبل منا. بزاف ديال الناس عندهم العين وعندهم الحسد وعندهم السحر وعندهم العاشق، ولكن كيغفلوا على بزاف ديال الحوايج. غادي نقول لك حاجة وحده اللي خصك تعرفها دابا. حنا دابا راه في شعبان، والشيطان اللي عندك وذاك الخادم ولا ذاك الساحر اللي عندك ولا ذاك العاشق اللي عندك راه كيولي بحال هذا ال batterie، هذا ال batterie ال power bank، شتيه كيولي بحال هذا. علاش السي ابو خالد كيولي بحال هذا؟ غنقول لك علاش. حيت في شعبان الشيطان هذاك العاشق ولا ذاك الجني كيبغي يشحن راسو، كيبغي يعمر يشارجي الطاقة ديالو باش يبقى فيها في رمضان، باش يتسلط عليك في رمضان، باش يدوز معاك العواشر كما كنقولوا. يعني كيشارجي راسو باش يدوز معاك العواشر. بحال دابا هاد ال power bank هذا نقدر ناخذه معايا شارجي به التليفون ديالي جوج المرات ثلاث المرات عاد طفى. وكذلك الجني اشنو كيدير؟ كيشحن راسو في شعبان باش يضرب معاك رمضان ويفوت معاك رمضان لهيه، باش ملي يجي رمضان ما تقديش عليه، يبقى باقي في نفس القوة ونفس الاديه ونفس داك الجهد اللي عنده. باش كيشحن راسو؟ كيشحن راسو بحاجة وحده، الماكلة، اطعام المنامي اللي هو كتحلم كتاكل. كيشحن الحاجة الاخرى، الغضب، البكاء، الحزن، الغواط، المشاكل، الخلافات، الصراعات بين الاسر، العائلة. كل هاد الحوايج هادو هو كيشحن بهم راسو باش كيتقوى، باش يتغلب عليك في رمضان ويفوت معاك حتى رمضان اللي ما عندوش مشكل. هنا علاش كتلقى بزاف ديال الناس كيوصل رمضان ما كيقدرش يصوم، كيتغلب عليه هذاك الشيطان ديالو. علاش؟ حيت الشيطان ديالو شارج حات المونه ديال شهر وشهرين وثلاث شهور، يعني ضرب معاك حتى 3 شهور ما عندوش مشكل، ما يعياش، عنده المونه ديالو. فهنا انت قبل ما توصل لهاد المرحلة هذه في شعبان حاول انك تضغط عليه. شتي راسك كتاكل، ايوا نوض مع الصباح استفرغ عادي، تاخذ الماء تاع الرقية وترد به، ما عندكش مشكل. تجنب الحزن، تجنب الحزن، تجنب البكاء، تجنب العصبية، تجنب هذا الشيء كله اللي غادي يقوي عليك الشيطان، تجنبه في هاد العواشر هادي وفي هاد شعبان هذا باش تضغط على داك الشيطان ديالك. صوم وذكر الله تعالى واستغفر وتصنت الرقية واجتهد في العبادات باش ملي يجي رمضان تزيد على بوه كثر، باش الا ضرب ما يطولش معاك رمضان ويخرج بحاله. اما الا كان كيسيطر عليك دوز معاك رمضان والعواشر وغادي يزيد معاهم حتى شوال. فهنا كون ذكي وضغط على الشيطان قبل ما يضغط عليك هو في رمضان. يلا كان معكم الراقي ابو خالد المغربي. نتمنى ان الرسالة ديالي وصلت للمصاب ولا كل مسوس ولا كل معيون. نسال الله تعالى يشافي الجميع. يلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.